الأمة ونصرت به، كسبت به الغمة ونصرت به الأمة، وفضلك الله ربي عن العالمين. يا سيدي يا رسول الله ما تنسى الصلاة على سيدنا رسول الله، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على طه خير البرية، وإذا طه عليك الله ربي وأكرمك الله ربي وفضلك الله ربي عن العالمين. يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه محمد. يا مسلمين